اهلا وسهلا اخوان اخوات، كي دايرين؟ بخير. معكم خوكم عزيز بوغ نوتر فيديو. الفيديو تاع اليوم غادي نهضر فيها على واحد الموضوع ديال واحد اون اوبورتونيتي، واحد الفرصه نتاع التوظيف الناس اللي كيقلبوا على الهجره لهنا لكندا اترافير دي كونطرا دو ترافاي. اليوم غادي نفسر لكم واحد القضيه غادي تكون في بار فيديو كونفيرونس، يعني داكشي بار انترنت، ما غادي يكون لا ملتقى لا يحزنون، غادي داكشي غادي يديروه بار فيديو كونفيرونس. ديجا راه هضرت على هاد المواضيع العام اللي فات وكنت حطيته. هاد العام تاع 2022 غادي يكون هاد القضيه هادي في فيفري 2022 كما كتشوفوا، غادي يكون مخصص لو موند اونتي، يعني كامل الناس اللي في العالم اللي كيهضروا الفرنسيه ولا سورتو الفرنسيه، لقاش هذا الشيء غادي يكون مخصص لمقاطعه كيبيك. كاع الناس اللي فرانكوفونيين اللي باغيين يجيو لهنا لكندا، هذه هي الوجيبه. اخر اجال باش الناس اللي باغيين يتقيدوا ولا يتسجلوا في هذا الملتقى هذا هو لو 24 جانفي. اليوم راه حنا لو 24 ديسمبر، يعني باقي شهر تقريبا شهر. الوغ الواحد ما خصوش يضيع الوقت. الا عندك لي كونديسيون الشروط اللي مطلوبه في هذه القضيه هذه في هذا الملتقى، فالواحد يزرب ويدفع والكمال على الله. كما كتشوفوا قالك لو كيبيك ريكروت دون بليزيور دومين، يعني كاين بزاف تاع لي دومين اللي مطلوبين في هذا الملتقى هذا. travailleurs de partout dans le monde, les travailleurs de partout dans le monde participer à cette nouvelle édition de nos journées de recrutement international afin de trouver un emploi de qualité au Québec, au Canada. alors كطالبين الناس كاملين في العالم كامل. قال لك لي كونديدا هذه خص الواحد يحضر راسو فيها. قال لك لي كونديدا دون لي كاليفيكاسيون لا فورماسيون ou l'expérience ne sont pas pertinentes et ne rejoignent pas les exigences demandées au poste seront automatiquement refusés. يعني الناس اللي ما عندهمش الشروط الوافيه، يعني يا اما من ناحيه الدبلوم يا اما من ناحيه الاكسبيريونس، بلا ما يدفعوا في شي دومين ما عندهمش حتى علاقه به، يعني ما عندكمش ليكسبيريونس فيه وما عندكمش لا فورماسيون دوموندي، يعني الدبلوم بلا ما تدفعوا في شي دوم في هذا الدومين هذا، يعني غادي سافا يت ريفوزي، غادي يرفضوا لكم. قال لك كنصحوكم نو فو كونسيون فورتامون دو بوستولي uniquement aux offres qui correspondent à votre profil. يعني إلا عندك دبلوم أخويا في شي با موا تي انفيرمي، بعد دفع في الدومين تاع لا سونتي، في الدومين تاع لي زانفيرمي. إلا عندك في لا سوديور دفع في لا سوديور، ما تدفعش في دي دومين ما عندهم حتى علاقة، ما عارف عليهم والو، سينون سا فا ايت ريفوزي. هادي نصيحة وهما دايرين هنا كاتبينها اتونسيون. لي دومين اللي مطلوبين الخوت راك كتشوفوا، كاينه لادمينستراسيون، لو جيني، لوتيلري اي لا ريستوراسيون. كنعرف بزاف تاع المغاربه لي زالجيريان لي تونيزيان اللي عندهم دومين في هاد، عندهم ديبلوم ولا اكسبيريونس في هاد الدومين هذا تاع لوتيلري اي لا ريستوراسيون. كاين لوزينات، مانيفاكتور، فابريكاسيون، لا برودكسيون اوديو فيزوال، لا بحال لي جو فيديو كلش، لا سونتي يعني التطبيب، لي تكنولوجي د لانفورماسيون، اي لو ترونسبور اي ميكانيك. كامل الناس اللي عندهم في هاد لي دومين هادو اللي اسيتي هنايا بحال واحد جوج 3 4 5 6 7 8 د لي دومين. كاع الناس اللي عندكم في هاد لي دومين هادو اخويا ولا اختي ما تراطيوش هاد الفرصه هادي، دفعوا والكمال على الله. قبل ما ندوزو لي زوفر دومبلوا ديسپونيبل كما كتشوفوا هنا، خصكم تكريو واحد البروفيل، يعني ما عندكش مسجلش مع هذا لو سيت هذا نتاع كيبيك اون تيت، خصكم تدفعوا، خصكم تسجلوا تكريو ان بروفيل.
comme ils disent ici, consulter les offres d'emploi. Mais كما قلت لكم قبل ما تكونسلتيو les domaines d'emploi, créer un profil. Comment créer un profil? كتكليكي هنا كتجي هنايا، سي تري فاسيل. الناس اللي ما عندوش بروفيل في هذا لو سيت هذا كتجي هنايا كريي فو ان كونت، كتكليكي هنا كتدخل البرينون يعني الاسم الشخصي، الاسم العائلي، طون كوريال ايميل، هنا المود باس، كتكونفيرمي المود باس، كتجي هنا لتحت خصك تكليكي على هاد لي 3 جي لو جي اكسبت جي لو جي اكسبت، وكتكتب هنا كتكليكي على سوميتر. هذا هو لا فاسون دو كريي ان كونت. دابا غادي نرجعوا الخوت، من بعد غادي نخلي لكم كاع لي ليان ديال هاد لي فونيتر اللي كنحل، غادي نخلي لكم لي ليان ديالهم باش الواحد يكون داكشي فاسيل. غادي نخلي لكم كامل لي ليان ديال هاد الروابط هادو، غادي نخلي لكم في صندوق الوصف لتحت. من بعد كما قلنا هنا كيقول لك vous devez compléter votre profil en français. يعني انت جاي اخويا لمقاطعه كيبيك، ما غاديش لمقاطعه لونتاريو ولا بشي بلاصه، انت جاي مقاطعه كيبيك كتلبوا الفرنسيه هنايا. postulez uniquement aux offres qui correspondent à votre profil. كيعاودوا هنا يعني خصك تدفع في الدومين اللي انت عندك فيه الدبلوم وعندك فيه الاكسبيريونس، ما تدفعش شي دومين اخر. Information importante, tout le processus d'inscription est entièrement gratuit. هاد القضيه راه مركزين عليها وكاتبينها بالكحل فونسي، يعني سي غراتوي بور توت لي الناس اللي كيقلبوا على الخدمه، سي غراتوي. يعني الا جا عندك شي واحد ولا اتصل بك ولا شو با موا شي واحد كيقول لك جو في تيدي، جو في فير سا، بور كو تو اي لو كونطرا دو ترافاي وغادي وخلصني، نو سي غراتوي الخوت، ما ديروا حتى شي وساطه. هما كيقولوها هنايا بور الوساطه، قال لك pour les candidats vous n'avez pas besoin d'intermédiaire. d'intermédiaire هي الوساطه، يعني ما عندكش تا با بوزوان. الو دوك لي زانترميديير اللي غادي يجي باش يقول لك بزنس فيك ودور معايا ولا خلصني غادي ندبر لك كونطرا 2 مليون 3 المليون، بلاش، راه سي غراتوي، راه كيحضروا من هاد القضيه عارفين شنو كاين. pour participer à cette initiative de recrutement, c'est gratuit. Si vous avez besoin d'aide ou pour créer votre profil et soumettre votre candidature, consultez le tutoriel suivant. خوت راه كيقولها لكم، الا انت ما عندكش فاب شي حاجه ولا ما عارفش ولا تيونيور كومون باش دير بروفيل ولا شي حاجه، غادي تكليكي هنايا وكيفسروا لك هنا كيدير في هاد لا فيديو بلا ما نخدمها، كيفسروا لك كلش كومون بوستولي لور دو نو ميسيون دو ريكروتمون. حتى هاد لا فانيل غادي نخليها لكم حتى هما في لو ليان صندوق الوصف الخوت باش كلشي يكون واجد، ما تصدعوا ريوسكم، حدوا راسكم من الصبر، راه كاين بزاف. Au besoin, regardez cette vidéo explicative comment concevoir son CV selon les normes québécoises. كاين واحد هنا اخرى، واحد الفيديو اخرى حتى هادي كتوري لكم كيديروا باش تكرياو ان سي في selon les normes québécoises. كلشي مفسر في هذا الفيديو على لي سي في، غنخلي لكم حتى هو في صندوق الوصف. Vous pouvez poser votre candidature sur un ou plusieurs postes correspondant à votre profil et à votre expérience professionnelle. Vous ne pouvez postuler qu'une fois par entreprise, mais votre candidat sera analysé pour tous les postes offerts par celle-ci. Je sais pas واش فهمتوا داكشي اللي فهمت انا. كيقول لكم تقد postuler يعني تدفع plusieurs postes correspondant à ton profil, يعني الدبلوم اللي انت عندك فيه ou l'expérience professionnelle, mais تقد postuler juste une fois
par entreprise. يعني الا كانت شي entreprise دايره 20 بوست تقدر تبوستيل في ديك l'entreprise لا تقدر تبوستيل juste une fois juste pour un poste. مي هما غادي يشدوا داك البروفيل ديالك داك السي في ديالك وديك لا دوموند وغادي يشوفوا كامل دوك لي بوست اللي عندهم في ديك لونتربريز. الا كنت انت باغ اكزومبل كاباب باش دير ديك الخدمه في اي خدمه في ديك لونتربريز غادي يعطيوك بوست فيها. هذا هو التفسير ديالها. يعني ما تقدوش تدفعوا دو فوا دون لا ميم انتربريز. يعني شي شركه راه ما تدفعوا غير مره غير بوغ ان بوست في نفس الشركه دفعوا اون فوا ما تدفعوش بوغ دو بوست ولا 3 بوست ولا سينون ça va être refusé. Pour les entretiens pour les dates à retenir pour les entre le 1er et le 8 février réception des convocations. غادي يبداو يصيفطوا les convocations entre le 1er كما كتشوفوا et le 8 février غادي يبداو يصيفطوا les convocations pour les entretiens d'embauche. Si votre profil a été retenu, vous recevrez par courriel ou plusieurs convocations, une ou plusieurs convocations pour des entretiens. يعني entre le 1er et le 8 février غادي يبداو يصيفطوا لكم par courriel les convocations إلا تقبلت pour un entretien ou des entretiens. تقدر تدوز par exemple واحد ولا جوج ولا ثلاثه تاع les entretiens. Entre le 14 et le 25 février 2022, entretien d'embauche. Si vous êtes sélectionné, vous serez convoqué pour des entretiens d'embauche en ligne directement avec les gestionnaires des entreprises. ما بين 14 و 25 février غادي يبداو يديروا دوك les entretiens d'embauche par vidéoconférence. Comment bien vous préparer? كي دير توجد راسك. Préparez votre candidature. Assurez-vous de bien comprendre l'offre d'emploi. Analysez votre profil pour adapter votre candidature à l'emploi offert. Rédigez votre profil en français. N'attendez pas à la dernière minute pour envoyer votre candidature. كما كتفهموا خص توجد راسك توجد السي في توجد كلش ودفع pas à la dernière minute. حاول ما تدفعش à la dernière minute. Étudier et perfectionner votre français avant l'entrevue. حاول واحد الناس اللي ما عندهم شويه صعوبه مع الفرنسي يقراو je sais pas moi pratiquer un peu je sais pas moi avec quelqu'un qui connaît bien le français et je sais pas moi كاين بزاف تاع الطرق. قرا لي جورنال فرنسي اسمع الاخبار بالفرنسي حاول تحدث بها مع دي زامي. Il y a beaucoup de façons pour pratiquer son français. Planifiez votre projet. Informez-vous sur la ville de Québec et ses environs. يعني الناس اللي غادي يجيو يكونوا acceptés غادي يجيو في les environs في كيبيك في la ville de Québec ou bien ses environs. ما غاديش يصيفطوهم بعيد. خصكم تدخل الانترنت وتشوف sur جوجل كتب غير فيل دو كيبيك ولا كتب فيل دو كيبيك اي انفيرون راه غادي يعطيوكم كامل البلايص اللي بحال لا فيل دو كيبيك لا فيل دو ليفي اللي جايه في الضفه الاخرى. كاين بزاف تاع البلايص اللي جايين في حدا كيبيك. Visitez le site de l'entreprise et soyez bien préparé à répondre aux questions qui vous seront posées. يعني غتشد باغ اكزومبل ديك الشركه اللي غادي تدفع لها باغ اكزومبل انت بانت لك اون اوبورتونيتي في واحد الشركه وما تبقاش جالس شد ديك لو نون ديال ديك الشركه تدخل طابيه في جوجل ودخل ديك الشركه لو سيت ديالهم وشوف واش كيديروا. خصك تكون انتريسي باش تبين لهم بلي انتريسي راك بين لهم بلي راك دخلت للسيت ديالهم قلبت عليهم je sais pas moi شنو كيصاوبوا بوكو شوز. قرا كامل لو سيت ديالهم وتانفورما باش تبين لهم باللي طون انتري باللي راك باغي انتريسي باش تجي تخدم معاهم. préparez votre entrevue d'embauche en ligne. هذه تري اسونسيال هذه القضيه هذه. يعني الواحد اللي باغي يدير ديك لونترفي بار انترنت
خصو يوجد راسو، يوجد المكان اللي غادي يدير فيه. واش غدير في الشومبرا كوشي ديالك، واش غديرو في السيبر كافي، واش غديرو في شي بلاصه. خص تكون عندك اون بون كونيكسيون انترنت. بعد خص داك النهار ما يكونش الهراج في الدار. تدخل على الشومبرا ديالك، سد عليك وقول للدار ما يديروش الصداع. جو سي با موا لا لوميير خص تكون بيان باش يشوفوك هما. بزاف تاع الحوايج بحال هكا. هادشي اللي قالو هما هنايا. برافويي لو طون نيسيسير ان اسباس سون élément perturbateur باش ما يكونش الصداع والهراج ني بغوي qui pourrait nuire à votre entretien. باش تكون concentré. Assurez-vous d'avoir une bonne connexion internet باش ما داكشي ما يبقاش يتقطع وكذا. Choisissez un environnement neutre et bien éclairé. Neutre يعني ما ديرش دي بوستر n'importe quoi derrière toi. خص يكون شي حيط نقي موراك ولا شي هزار نقي، فهمت؟ وبيان اكليري. الشومبرا تكون بيان اكليري باش يدوز داكشي مزيان. المهم هادشي ما كان الخوت. المهم واش غادي نقول لكم دروك، غادي ندخلوا غير نبين لكم ان اكزومبل تاع لي زوفر دومبلوا ديسپونيبل. كما كتشوفوا هنا راه مكتوبه كاينه 329 امبلوا اوفر دومبلوا 329. كاينين تقدروا تقلبوا على الدومين ديالكم سولون لو دومين ولا سولون لو lieu des entretiens d'embauche. هذا سي en vidéoconférence ça passe tous. selon l'éducation يعني النيفو اللي طالبين، واش طالبين سكوندير، واش طالبين كوليجيال، واش طالبين لونيفرسيتي. الا انت عندك باغ اكزومبل غير جو سي با موا سكوندير ولا عندك باغ اكزومبل عندك ايتود كوليجيال تكنيك، غتجي هنا وتكليكي وغادي يعطوك كاع لي دومين نو لي زوفر دومبلوا اللي كيطلبوا غير الكوليجيال. هذه طريقه نتاع البحث. باغ اكزومبل الا كيطلبوا سولون ليكسبيريونس، باغ اكزومبل انت عندك جو سي با موا عندك ما بين عامين و9 سنين ديال ليكسبيريونس ولا عامين و10 سنين، غتجي هنا تكليكي هنا وغادي يعطوك كاع لي زوفر دومبلوا اللي كيطلبوا هاد العدد ديال ليكسبيريونس. سي جوست اون فاسون دو فير دو لا ريشيرش باش تغاني الوقت. ولا سولون لا لونغ الفرنسي ولا لونغلي. باغ اكزومبل نجيو هنا selon le domaine. غنمشيو باغ اكزومبل الدومين اللي باغي نقلب عليه باغ اكزومبل لا فابريكاسيون، نديرو لا فابريكاسيون اي لا ترانسفورماسيون. نديرو باغ اكزومبل سودور. هنا كيعطيولك بشحال تاع الصالير انويال تقد تربح ما بين 47,000 و 55,000 في العام اللي تقد تربح. السوايع اللي تقد تخدم في السيمانه 40 ساعه. سي سور كاينين بلان دو بلاص كيديروا داك طون سوبليمونتير، يعني تقد تخدم حتى من 40 ساعه في السيمانه. الدومين سي لي ميتيي ترونسبور ماشينري كونستركسيون فابريكاسيون ترانسفورماسيون. Entretien, des entretiens d'embauche pour ce poste sont prévus. La date entre le 24 et le 25 février en vidéoconférence. هنا عطينك لا ديسكريبسيون تاع البوست sous la responsabilité. المهم بلا ما نقرا كامل هادشي باش الفيديو ما تجيش طويله الخوت، كامل تقدروا تقراو هادشي هذا. لي كومبيتونس تكنيك، شحال تاع ريكونيسونس دي ميزور ميتريك. Secondaire à tout, bonne connaissance en lecture des plans. Fonction principale, هنا la description تاع البوست وشنو كيبغيوك باش دير. Procéder à l'assemblage de divers types d'équipements selon les plans. Soudure avec des procédés MIG et TIG. المهم الناس اللي عندهم لا سودير يكونوا عارفين هادشي هذا. Remplir les rapports quant à la production et au contrôle de la qualité. Participer à l'entretien et à la réparation des machines à souder aux autres outils. Autres tâches connexes au poste de soudeur. La langue, وشنو طالبين في la langue؟ طالبين انترميديير فرونسي تكون عندك انترميديير، و لا لونغ الانجلي تكون عندك ديبيتون.
هادشي ما كاين. ان تيست d'aptitude sera prévu dans le processus de sélection، يعني غادي يكون عندهم غادي دومونديو لكم باش ديروا ان تيست دو لونغ، ولا تجيب اون بروف باللي عندك الفرونسي وعندك نيفو انترميدير في الفرونسي وعندك نيفو ان ديبيتون في لونغلي. مي سي سور غادي تكون شي حاجه في لا لونغ. نيفو تيتود ايكيفالون، études collégiales techniques، détenir un diplôme d'études professionnelles en soudage ou toute autre expérience pertinente reliée au domaine. يعني يقدروا يقبلوكم الا كان عندك غير الاكسبيريونس، غير كانت عندك الاكسبيريونس يقدروا يقبلوك، ولا الا كان عندك الدبلوم احسن. نيفو d'expérience de 0 à 2 ans. Précision additionnelle, une assurance vie, des assurances médicaments et dentaires payées à 100% par l'employeur. هذه اللي مزيانه في هنا في كندا في هاد الشركات. باغ اكزومبل حنا في لوبيتال عندنا دي زاسيورونس في، عندنا اون اسيورونس في، عندنا دي زاسيورونس ميديكامون اوسي، و تقد في هاد لي زاسيورونس في هاد لي زاسيورونس نتاع ميديكامون تقد تزيد لي دون بصح كتقام بلو شير. سا ديبون واش باغي تاخذ في لاسيرونس ميديكال، واش تاخذ غير لي ميديكامون بحال انا خادي غير لي ميديكامون. الا زدت دونتير حنا بعدا في لوبيتال عندنا القضيه، الا زدت دونتير سي بلو شير، مي سي سا باي 100% سي تري بيان. المهم هادشي ما كان تقد الا عجبك هاد باغ اكزومبل هاد البوست تاع السودور، تجي هنا ودير بوستولي، كدير بوستولي كيدومونديك غير تدخل داك طون كوريال الايميل ديالك والمود باس اللي كنت كرييت به هاد الكونت هذا. هادشي ما كان، ومن بعد صافي كدير كونتيني. سي اوسي فاسيل كو سا الخوت. المهم نتمنى لكم التوفيق الخوت، الناس اللي كتقلب على الخدمه. كما قلت لكم راه كاين بزاف 329 اوفر دومبلوا الخوت، كاين جورناليي، كاين مانوف، كاين المهم كاين بزاف كاين بزاف ما يتشاف الخوت. المهم نتمنى لكم التوفيق، نتمنى هذا الفيديو يفيدكم. والمهم كما العاده الخوت ما تبخلوش علينا، بارطاجيو وديروا لايك وخليو في حقنا شي كومونتير يكون مزيون. والناس اللي مازال ايزيتونت انها تشارك معنا في القناه، هذه هي الوجيبه، الواحد يدير اشتراك باش تكبر العائله وتكبر المحبه. وكما قلت لكم في لي فيديو اخرين الخوت باغي هاد القناه باش تطلع دون كيلكو موا، من هنا واحد 4 شهور ولا 6 شهور باغيها تطلع له او موا واحد 30,000. جاو مورانا شي وحدين شي قماقم شي، انا ماشي شي بو ما كنحس حتى شي واحد، مي جاو مورانا شي وحدين دازونا وصلوا 50,000 60,000، كاين وصل 90,000 ابوني مشترك. انا ما كنحسدش، مي كما قلت لكم الا بغيتوا هاد القناه تبقى زايده لقدام الخوت اشتركوا في القناه، شجعونا وما يكون غير المفيد. يلا الخوت، هلاو في ريوسكم ومع السلامه.